السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهمات اش اخباركم؟ اش تعاودوا هانيين اموركم؟ صحتكم معز عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه. هاد الوصفه هذه انا كنت درتها دابا تقريبا شي 3 ايام، والصراحه لله وافقتني بزاف البنات. وبغيت نشاركها معكم. انا صورتها قبل ما نديرها، ولكن مني درتها ولقيتها انها وافقتني. كنت ديجا صورتها، ولكن قلت بلا ما نحطها اللي حتى نتاكد واش غتوافقني ولا ما غتوافقنيش. ومني وافقتني البنات قلت ضروري غادي نحطها لكم. هذه البنات واحد الوصفه قالتها لي الوالده، وقالتها لي حتى واحد جارتي حتى هي كديرها، الله يكثر خيرهم والله يشافيهم في هذا النهار. هذه الوصفه هذه خاصه بالبرد، وخصوصا بالناس اللي كتكحب بالليل بحالي انا، مع ديك الازمه اللي كانت جاتني مع هذاك الفيروس. وديجا كانت جاتني يعني كورونا في المغرب، واثرت لي على صدري بزاف. ولا دابا غير شويه البرد كيأثر فيا وكتشدني ديك الكحبه، خصوصا في الليل البنات ملي كنعس، يعني ما كنعسش على راحتي، يعني الليل كامل وانا كنبقى نكحب. اللي حتى درت هذه الوصفه هذه، والحمد لله البنات الحمد لله. راني بديت شويه شويه الحمد لله كتمشي عليا ديك الكحبه، ماشي من 100%، لانني قلت لكم يلا 3 ايام دابا باش كنديرها. وهي خصك على الاقل تكمليها، يعني ملي كديريها وكديريها في واحد القرعه خصك تكملي هذيك الكوانتيتي اللي عندك. الوصفة سهلة يا البنات، كلها دواء وكلها علاج ومذكورة في القرآن. فقط فيها غير الشريحة اللي هي التين، وواحد الراس ديال الثومة يكون محمر. البنات ضروري الثومة تكون ثومة حمراء، وفقط واحد الكاس ديال زيت العود. هاد الوصفه هذه البنات راه كل شيء الامهات ديالنا والناس اللي سابقيننا عارفين المزايا ديالها، وخصوصا انا من الجيل ديالي، البنات اللي قديو في الجيل ديالي وفي السن ديالي، يعني احنا ما كنديروش هادشي بزاف، يعني كنتجهوا دائما للطبيب. انا فجاتني هاد الازمه هذه ديال هاد البرد هاد المشكل ديال التنفس اللي كنت حسيت به، راكم عشتوا معايا كل شيء داكشي شاركته معكم في القناه. يعني تمحنت بزاف، وما يخصكمش يعني مع الوليدات، وخصك يعني تكوني مع الوليدات صحيحه واون فورم وبزاف د الحوايج. وانا كانت فاجاتني كورونا، يعني كانت هلكات ليا الصدر ديالي، ولكن الحمد لله ملي بديت كنجرب هذه الوصفه هذه، يعني بدا كيبان لي النتيجه، وبدات كتبان لي المفعول يعني من 3 ايام الاولى. وقلت اكيد غادي نجربها مع البنات. انا المونتاج كنديروا لكم حتى جربتها، اما التصوير انا صورتها النهار اللي كنت كنصايب فيها، والطريقه باش غادي نصايبها انا غادي نخليها لكم هنايا. غادي نشدوا الشريحه الكميه اللي عندكم والكميه اللي بغيتوا. من الاحسن ديروا غير واحد الكميه لا باس بها ديال واحد السيمانه اللي غادي تقدروا تاخذوها، باش تبقى ديما عندكم مزيانه، ديما تصايبوها. انا كنحيد ليها هذاك النبات، هذاك الراس كيبقى قاصح، لان بغيت نفورها، يعني بغيت نبخرها في البرمه. ومني بغيت نبخرها يعني بغيت نطحنها، خصني نطحنها باش تولي عندي بحال الكونفيتور، يعني بحال المربى. هانتوما غادي تشوفوا كيفاش، والطريقه حتى هي. الشريحه البنات راه ما كتغسل ما والو، انا كنمسحها غير بكارطه ديال الكوزينه، كنمسحها مزيان كيف كتشوفوا. كنحيد لي هذيك النباته القاصحه باش مني كتكون كتبخر يعني ترطاب وتهود كلها. كاين اللي كيفتحها من الوسط، انا ما بغيتش نفتحها لان كانت زوينه ونقيه، يعني ما فيها حتى شي حشرات، ما فيها حتى شي حاجه، مسحتها فقط غير من الفوق. بالنسبه للثومه البنات، من الاحسن خذوا الثومه الحمراء. هذه راه الحمراء راه غير ما كتبانش مزيان مع التصوير ومع الاضاءه. من الاحسن خذوا الثومه الحمراء، تاخذوا واحد الراس يعني كموسه عامره. كاين اللي غادي يخليها بالقشور ديالها، انا حيدتهم. كاين اللي غادي يديرها وسط الشريحه، انا لا، انا بخرتهم بجوج انسيام يعني في الكسكاس كيف كتشوفوا. يعني كنقي هذيك الثومه كامله وكنديرها مع الشريحه كيف كتشوفوا، يعني راه الفيديو موضح راسو براسو. بالنسبه للجاره ديالتي، خلاتها بالقشره ديالها كتبخر، ومن بعد ملي تبخرات عاد حيدت لها القشره. المهم انا حيت كنت باغا نطحنها، قلت من الاحسن غادي نديرها هكا، غادي نقيها وغادي نديرها مع الشريحه بحال هكا باش كتبخر مزيان هي والشريحه في دقه واحده. البنات هذه تبغيكم يعني ديروها وتخليوها واحد اليومين يعني مرقده، ومن بعد عاد كتبداو تستعملوها.
طريقة الاستعمال يعني بحال هكا في الصباح ملي كتنوضوا يعني بكري قبل ما تفطروا قبل ما ديروا شي حاجة، يعني واحد المعلقة في فمكم. في الليل ملي كتبغيو تنعسوا يعني حتى تعرفوا راسكم صافي غادي تخشاو في الفراش ديالكم، ديري واحد المعلقة في فمك وعاد نعسي. البنات اللي غادي يقولوا لي الريحة ديال الثومة، ايه متفقة معكم، كتخلي واحد الريحة غير مستحبة في الفم، ولكن راها علاج البنات. يعني يعني ملي ديروها وتنوضوا في الصباح ضروري تغسلوا سنانكم وتشلوهم بالماء ديال التشلال ديال الاسنان وديال الفم من الاحسن. ولكن ملي كتشوفي الصحه ديالك يعني كيلزمها انك ديري بحال هاد المسائل، خصوصا دول العرب اللي راكم عارفين يعني اش حاجه ديال كنقولوا حنا دول العرب. دول العرب هو اللي كيخدم. راني شحال جربت ديال السيروات راه شاركتهم معكم، راه تقريبا 5 الانواع ديال السيروات اللي جربت وحتى واحد ما قدا ليا يعني، ودرت الاله ديال التنفس وكل شيء. ولكن هاد الوصفه هي اللي حسيت بها انا بدات كتحيد ليا في هذيك الكحبه وبدات كترطب ليا في صدري. كيف كتشوفوا شديت الكسكاس هنايا درت النص فيه تقريبا ديال الشريحه، وهذيك الراس كامل ديال الكموسه ديال الثومه كله نقيته. انا البرمه راه دايره فيها غير واحد شويه ديال الماء. غنستعمل هاد البرمه لانني مابقيتش كنستعملها في الكسكسو، يعني وليت كنستعمل الاخرى. غندير هذه هي فاش غادي نفورها، وغادي نقص عليها البوطيه البنات كيف كتشوفوا، وغادي نخليها تفور يعني على عافيه مهيله. تقريبا انا دات لي تقريبا شي ساعه الا ربع وهي كتبخر. قد ما خليتوها يا البنات قد ما مزيانه. هذا الفيديو هذا ماشي بحال الفيديوهات اللي كنحط لكم، ماشي بحال الروتينات اللي كندير لكم. هذا خارج شويه على النوعيه ديال القناه، ولكن ما فيها باس يعني. اللي نفعاتو شي حاجه ينفع بها غيره، لعلها تكون صدقه جاريه. كيف كتشوفوا غادي ندير هنا في البرمه وغادي نغطيها. من الاحسن البنات كيف قلت لكم يعني تنقصوا عليها البوطه وتخليوها تبخر واحد المده طويله اللي تقدروا انكم تهزوا هذيك الشريحه وتلقاوها صافي يعني رطابت وهبطات. راكم عارفين الشريحه كتبقى قاصحه، ولكن قد ما خليتوها نتوما فوق النار يعني راه قد ما هي كتهود. لانني انا من بعد غادي نطحنهم انسيام يعني غنطحنهم مجموعين. المهم الطريقه نتوما غتشوفوها معايا. وهنا البنات يعني مني عطيتها الوقت ديالها الكافي، كنت كل مره كنقلبها كنشوفها واش هبطات ولا باقا. يعني صافي اخر لحظه قلبتها لقيتها يعني ولات بحال الزبده يا البنات. صافي هنايا غادي ناخذ واحد طحانه او الهاشوار ولا اللي عندكم. صافي غادي ندير هذيك الشريحه كامله اللي عندي هي والثومه في هذيك طحانه ولا اللي ما عندوش مشكل يعني يقدر يمعسها غير بالفورشيط. انا ما بغيتش هذيك كيف كتشوفوا ما بغيتش هذيك البنه ديال الثومه يعني تبقى لاصقه ليا في الفم ديالي. قلت غادي نطحن كل شيء باش يعني البنه ديال الشريحه تغلب على الثومه. ومهم هي في الاخير يعني كتجي بانها راها مزيانه يعني في المذاق ديالها راه مستحب، يعني ما كتجيش عاطيه ريك الريحه ديال الثومه مجهده بالعكس. لان ملي كتطحن مع زيت العود وكتخلط يعني كتعطيها واحد الوقت كافي انها ترقد، يعني كتخليها نهار ولا يومين باش كتطلق مع بعضياتها. وهذا البنات راه بحال المضاد حيوي، راه بحال الانتيبيوتيك. والثومه راها معروفه بالنسبه للناس اللي فيهم الطونسيون، كنفضل انهم ما يديروش هذه الوصفه هذه لان الطونسيون مع الثومه ما يخدمش. وهذا هو الشكل كيف قلت لكم يعني غادي نديرها في الطحانه. كيف كتشوفوا يعني الثومه راه هبطات ولات بحال الزبده. دابا غادي نزيد عليهم واحد الكاس ديال زيت العود. من الاحسن زيت العود يكون عندكم حر، وتكون عندكم بحال هذه النوعيه ديال الزاج هذه البنات، هذه اللي كتسدي عليها الحاجه يعني ما كيبقاش يدخل ليها البرد. هذه النوعيه ديال الحافظات كيف كنقولوا لهم يعني كيكون زوين بالنسبه للحاجه اللي غنبغيو نكونسوميوها للصحه ديالنا. هنا غادي نضيف هذاك زيت العود على هذيك الثومه والشريحه. كيف كتشوفوا تقريبا الجهد ديال كاس ما عامرش، كاس الا ربع. عينكم ميزانكم، راه شفتوا الكميه اللي درت انا ديال الثومه وشفتوا الكميه اللي درت ديال الشريحه، يعني عينكم ميزانكم. انا درت فيها الزيت اللي غادي يقدر يطحن لي هذيك الكميه، وفي نفس الوقت راه هو زيت العود راه هو علاج. صافي هنايا كيف كتشوفوا غادي نطحن كل شيء في دقه واحده باش كل شيء كيتجانس ليا وكل شيء المواد كيطلقوا مع بعضياتهم. وكيف قلت لكم البنات راه اكبر مضاد حيوي وهي هذه الوصفه هذه. انا راني جربتها وراني قلت لكم يعني راني ما كنتش كنعس بالليل بالكحبه، لدرجه كنت كندير 2 مخاد على ظهري باش نعس. لان مني كنعس
يعني كنبقى نكحب نكحب كتشدني ديك هذيك الكحبه اللي صافي كتبرزطك، ما كتخليكش ترتاحي. ملي كنبرك كنرتاح، ولكن ملي كنتقي يعني الليل كله وانا كنكحب. ملي جربت هذه الوصفه الحمد لله اللهم لك الحمد، ما تكون كل حبيبه وحبيب جربوا هذه الوصفه، ما خاسرين حتى شي حاجه. الثومه موجوده، الشريحه موجوده، زيت العود موجود، يعني واكبر دليل على هذا الشيء راه مذكور في القران. يعني الحمد لله، يعني اي حاجه قالها لنا الله سبحانه وتعالى في الكتاب ديالو الا وراه فيها علاج وفيها شفاء من كل داء، والله يشافي كل واحد يا ربي. المهم كيف كتشوفوا، يعني انا حاولت انني نطحن هذيك الشريحه مع الثومه، غير باش يغلب ليا داك كيف كنقولوا المذاق ديال الشريحه يغلب على الثومه. انا من النوع اللي ما كنحملش الريحه ديال الثومه وما كنحملش ديك الكوستو ديالها في الفم، ولكن مني مرضت يعني وصلت بيا لواحد الدرجه انني ما بقيتش كنقدر نعس في الليل، يعني غمضت عيني ودرت هذه الوصفه، وبديت كناخذ مع عشقه في الصباح ملي كنفيق، وعشقه في الليل ملي كنبغي نتخشى في الفراش. والحمد لله اللهم لك الحمد، نحمد صدى ربي ونشكره. كيف قلت لكم اي حاجه انا كنشاركها معكم في هذه القناه الا وكتكون عندها مصداقيه وكنكون انا مجربها شخصيا، اللي ما يمكنش نقدر ندير لكم واحد الحاجه ما عمرني ما جربتها. لا يمكن انني ناخذ ذنوب على الفاضي كيف كنقولوا. المهم كنتمنى انها تكون صدقه جاريه ويعطينا الله بها الاجر والثواب. كيف كتشوفوا صافي هنايا طحنت كلشي الكميه اللي عندي، وراه ما نقولش لكم البنات الا درتو معاه الزيت الحر، يعني زيت العود الحر، راه وصفه راه في ظرف 3 ايام 3 ايام البنات يبان لكم الفرق وتبان لكم النتيجه، خصوصا الناس اللي كتجيهم ديك الكحبه قاصحه. ومع هذا البيريود هذا ديال هذا الجو هذا وهاد الفيروسات اللي كيدوروا دابا هذه، راه حتى الناس اللي كتكون ما فيهمش الكحبه، يعني اللي كيعانيوا من هذا المرض، من هذا الجو عفوا، من هذا الجو ديال هذا البرد وهذا، يعني تيستعملوها راه احسن دواء، والله العظيم لا احسن دواء. يعني انا كنشاركو معكم من قلبي الخالص، وانا كل ثقه وكل يعني عارفه بان هادشي اللي كنقولوا لكم انا يعني صدق ليا، انا عن تجربتي انايا جربته والحمد لله اللهم لك الحمد. الله يشافيني ويشافيكم ويشافي جميع العباد يا ربي. وكيف قال الرسول صلى الله عليه وسلم حاربوا البرد كانكم تحاربون العدو، لان البرد راه واحد الحاجه اش غنقول لكم، خصوصا حنا دابا هنا اللي في اوروبا راه هاد البرد اللي كاين هاد الايام قاصح سبحان الله. المهم البنات انا من بعد ما طحنت هذيك الكميه درتها في هاد القرعه هذه وغادي نخليها. انا ما كنمشي لكم انا جربتها في نفس النهار، يعني بقوه هذيك الكحبه اللي كانت كتجيني وداك الارق اللي كان كيجيني في الليل قله النعاس، يعني انا غير صايبت هاد الوصفه هذه في الليل قبل ما نمشي الناس، يعني خديت معلقه وعاد مشيت نعست، حسيت براسي بانني شويه احسن من الاول. وهي من الاحسن تخليها يومين باش يلا كتطلق هذيك المكونات ديالها. وهذه هي الوصفه ديالي، كنتمنى تخليوا لي دعوات ديالكم في الكومونتيرات، وكنتمنى يعني هذه الوصفه تخدم لاي واحد يعني عنده هذا المشكل هذه ديال الكحبه اولا ديال الربو اولا ديال الضيقه اولا ديال التنفس في الليل. وشكرا لكم اللي بقيتوا معايا حتى لهنايا. مع